اللهم صل وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا والذين كذبوا
وما يسألونك عن الساعة أيان مرسيها قل إنما عند ربي لا فقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا يسألونك كأنك حفي عنها ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت
صدق الله